الناس ما تصدق بعد من تقولها الكهرباء بها عطل، ما حد يصدق، لان دا يلقون الكهرباء بالقصور، دا يلقون الكهرباء ببيوت المسؤولين، دا يلقون الكهرباء عند المتنفذين. وحتى من تقول له عطلانه يقول لك صار لكم 15 سنة كل ميزانية سنوية 200 مليار 300 مليار، تصعدون مونيكات، تصعدون جكسارات، تصعدون هذه الجنسيات الحديثة. البطانة مال الأحزاب عندها واحدهم قام يملك شقق وبيوت خارج العراق. 15 سنة لحياة، 15 سنة لشوارع، 15 سنة لبنايات، 15 سنة لحقوق، 15 سنة لبيئة، 15 سنة لصحة، 15 سنة كل شيء ماكو. الله أكبر. وبعدين تيجي أنت تقول للناس ليش صرتوا مجرمين، تيجي تقول للناس ليش صرتوا إرهابيين، تيجي تقول للناس ليش سويتوا غلط. من تيجي تسمع لك واحد قتل أمه وأبوه وإخوانه وأخذ الفلوس وشرد، هذا ليش سوى هيك؟ لأن الجوع كفر.